السلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحه جيدة. رمضان مبارك علينا وعليكم. سامحوني على بالي غبت بزاف، لكن بربي ان شاء الله هاني عدت لكم بواحد التحلية تليق لكم في سهراتكم الرمضانية اللي هي تيراميسو. ساهل ماهل بنين خفيف هايل. فوتوا دوكا للمقادير، لكن قبل ذلك صليوا على رسول الله عليه الصلاة والسلام. نقولوا بسم الله ونبداو نسميو مقاديرنا. حين نستعملوا الحليب، نستعملوا بودرة شونتي، واحد علبة فقط من crème dessert وفرماجة، نعم فرماجة سيدتي فقط. وش راح نديرو هنا يا البنات؟ انا راح نقيس لكم بهذا الكاس تاع لاتاي اللي هو راح نحط كاس واحد الان وكاس من بعد، لاني هنايا راح نجرب بودرة شونتي تاعي، ما نبليش est-ce que تطلع مليح ولا ما تطلعش، سما راح نخدم بعقلي. واش درت؟ هاني حزت هذاك الكاس تاع لاتاي مني à côté، حطيت الكاس الاول والان رانا نحط في الكاس الثاني، وبودرة شونتي راح نضيفها بالتدريج، موشي راح نحطها فرد مرة ونطلعهم بال batteur كما راكم تشوفوا. راني سرعت لكم في المقطع، ونبقى نضيف بودرة الشونتي تاعي اكيد حتى وين نخلص هذيك اللي بقات، الكمية اللي بقات لي. قلت لكم هنايا سما خدمت بزوج كيسان تاع لاتاي حليب يقابلهم كاس واحد تاع بودرة الشونتي، اللي هي هنايا سما بودرة الشونتي تاعي راهي نوعية مليحة هايلة. تحصلت على الخليط اللي راكم تشوفوا فيه بالقوام هذا، هاني رايحة نعتو لكم. شوفوا كيفاه القوام تاعو خفيف خلاص. هنايا البنات برك راح نقول لكم حاجة، ما تنساونيش ب commentaire زين كيما نتوما الزينات، وما تنساونيش باشتراك للقناة. هنا البنات راح نكمل لكم واش درت. جبت حبات كاطو، اي كاطو النوعية اللي تحبوها نتوما، المهم من الاحسن ما فيهش الشيكولا، هكذا gâteau sec. وواش راح ندير؟ راح نشمخو في الحليب، الحليب هنا اكيد دافي. وواش راح ندير؟ نجيب ونحطو في كاع les verrines تاوعي. انا هنايا les verrines اللي خدمت بهم راكم كيما راكم تشوفوا فيهم، راهم كبار، رايحين هذه الكمية، واني عاودت نعت لكم القوام كيفاه جاي. الكمية هذه راح تخدم لي فقط 3 les verrines، بصح اللي يخدم les verrines الصغيرين راح تخدم له حتى 5 6 عادي، يعني راهي كمية تليق العائلة سما بحجم متوسط. وهنا واش رايح ندير؟ بعد ما حطيت هنايا تقريبا في كل كاس عندي حطيت ملعقة هذيك تاع spatule، حطيت ملعقة من هذاك الخليط اللي خدمته. ومن بعد هنايا واش وليت درت البنات؟ وليت زدت شمخت الكاطو وزدت درتو كطبقه. هنايا نوليو نعتبروها طبقه ثالثة، الطبقة الاولى كاطو، الطبقة الثانية هذاك الخليط، الطبقة الثالثة الكاطو. راح نزيد الطبقة الرابعة هذه يا البنات هذاك الخليط اللي بقالي كما راكم تشوفوا، ونحاول نخبط هكذا les verrines ديما باه يتعدل لي، وماهيش راح يتعدل. شوفوا كيفاه مش راح يتعدل، نحاول نعدلو ب spatule، واكيد دوكا ما تعدلوليش spatule مليح. واش وليت درت؟ وليت جبت ملعقة عادي وقاعدة نخدم بها، سويت له السطح كيما شفتو مناسب. بصح شوفوا كيفاه جغبلت الكيسان، واكيد مش راح نخليهم هكذا، لازم نعدلهم. واش وليت درت؟ جبت هنايا ال papier absorbant وحاولت نمسح به هذيك الاطراف، سما واش وسخت الكاس كل هكذا. هنايا اللي تحب ما توسخش البنات تخدم من الاحسن، قلت لكم هنا اللي تحب ما توسخش تخدم ب la poche احسن واحسن. هنايا ومن بعد واش وليت درت؟ جبت الكاكاو وراح نغربلو في هذه الصفايه من فوق هكذا باه نعدل به السطح. اصلا كما نعرفوا كامل التيراميسو راح يجي من الفوق بالكاكاو. ومن بعد هنايا حاولت نوزعو على كامل هذيك السطح تاع الطبقة هذيك اللي قلت لكم على ما اعتقد الرابعة. ومن بعد واش نولي ندير؟ نزيد ننظف الكيسان تاعي مليح. خي ديما حنا واش نقولوا، الماكلة ياكلها العبد بعينه قبل فمه. ومن بعد وليت هنايا هذيك تزيين اختياري، كيما تحبي تزيني يا سيداتي. هنا واش وليت درت؟ حطيت لهم هنايا، كانوا عندي طرف تاع الشيكولا حطيتهم في الوسط. ومن بعد يا جبت هنايا شوية من الكاوكاو مرحي ومحمص، وزدت ذريته من الفوق هكذا. وشوفوا لي على الحلاوة، جاو هايلين والله غير جاو هايلين، والبنه ما نحكي لكمش، عجبوهم كامل كامل. اللي وصلت معايا حتى لهنا تصلي على رسول الله عليه الصلاة والسلام للمرة الثانية، وان شاء الله يا ربي ايامكم ديما حلوين ما تشوفوا فيهم شر. الان شوفوا البنات هنايا في الليل حبيت نعتو لكم كيفاه جا بعد ما حطيته برد لي في الفريشيدير، الله الله ولا هايل. واش نقول لكم، ذقناه حنا كي ذقتو والله غير بنه هايلة. انا ديما نديرو لهم ويموتوا عليه، لكن الان حبيت نشارككم معكم وان شاء الله ديروه وتنتفعوا به، وبربي ان شاء الله ديما توليو تعتمدوا هذه الوصفة باه تخدموا به التيراميسو. هايل البنات وخفيف، واش نقول لكم. المهم هنايا على بالي حين نوصلوا نهاية la vidéo، شوفوا واش بنين والقوام تاعو هايل. هنايا البنات ان شاء الله تجربوا الوصفة، واللي تجربوا تدعي لي. وهنايا ما تنساوش بلي رانا في رمضان، ان شاء الله ربي يتقبلوا منا ومنكم صياما مقبولا وذنبا مغفورا. في امان الله، السلام.